كاين connexion. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم. خوتنا جينا ندير لكم un live، وفي هذا le live راهم كاينين بزاف مفاجآت. خوتي نستناكم تطلعوا على بركة الله ونبداو لكم بالمفاجأة. خوتنا اليوم جبنا لكم كيما البارح، خوتنا نعتذر على الانترنت ضعيفة اللي كانت البارح، ولكن اليوم بإذن الله راح نديرو لكم promotion بزاف شابه. خوتنا la promotion راح تشمل le salon ليفا. خوتي هاد le salon راكم تشوفوا فيه، راح ندير لكم فيه promotion بزاف بزاف شابه. خوتنا بارطاجيو لنا هاد le live والتفاعل، تفاعلوا معنا خوتنا ب les j'aime و les commentaires. خوتنا تفاعلوا معنا ب les j'aime و les commentaires. خويا نروحو نزيدو نوريو لهم le salon اللي راح يديروا لهم عليه اليوم promotion. خوتي le salon coquillage راهو بقوة اليوم، le salon coquillage راهو بقوة. خوتنا في التخفيض تاع اليوم جبنا لكم 1 2 3 4 couleurs. خوتنا 4 couleurs، ال prix راح يكون anormal. صدقوني خوتنا اللي مازال ما استفادش معانا ب salon coquillage اليوم باذن الله راح يستفاد منه. خوتنا c'était prévu البارح ندير لكم هاد la promotion، ولكن كنتو شفتوا connexion كانت ضعيفة، كانت تروح وتجي، لكن اثر الثقة خمت فيكم وعاود درت لكم هاد le live خوتنا باش نوريو لكم le salon، نديرو لكم تخفيضات اليوم. salon coquillage راهو بيه ب la table basse و la table géante بسعر anormal. خوتنا سعر بزاف بزاف شباب. خوتنا بارطاجيو لنا le live le maximum، نتوما عليكم بال partage وحنا علينا غير نفرحوكم. خوتنا نتوما عليكم غير partage ال partage ال partage، وحنا علينا ب les commentaires. خوتنا voilà كيما كنت نقول لكم le salon coquillage اليوم راهو بقوة، le salon coquillage اليوم راهو بقوة. خوتنا كيما راكم تشوفوا في الصورة حاجة من نوع رفيع خوتي. وبالنسبة les chambres رانا نوجدوا لكم كيما راكم تشوفوا عمال اثاث ثقة راهم عن قدم واسع. خوتنا راهم يوجدوا لكم une chambre بزاف بزاف شابه. خوتنا زيد قرب لهم يشوفوا خويا محمد. هنا ثاني راح نديروا لكم chambre اليوم باذن الله، راح نشوفوا deux chambres جدد حاجة من نوع الرفيع. خوتنا في قاعة العرض رقم 3. خوتي بارطاجيو لنا le live le maximum ونبداو على بركة الله ب le premier salon اللي اثاث ثقة دارت لهم فيهم promotion. خوتنا شكون فينا ما يعرفش le salon ليفا؟ هاو ليكم le salon تاع اليوم، le salon ليفا ال prix تاعو anormal. خوتنا صدقوني راه مخدوم في ال six places، la gamme تاعو anormal، la couleur تاعو tendance. صدقوني هاد les couleurs اللي راح نوريهم لكم اليوم تصيبهم غير في محل اثاث ثقة. خوتي le salon كيما كنت نقول لكم راه مخدوم في ال six places، واي صالون تميزو حاجة. هاد le salon خوتنا صدقوني ال une place تاعو هي اللي تميزو. خوتنا ال une place تاعو هي اللي تميزو. خويا محمد وريلهم بازينهم على ال une place خويا، وريلهم كيفاش مخدومة. شوفوا الله يبارك الخدمة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا ال tissu في ال antitache، la finition تاع الخياطة، les accoudoirs. خويا قرب لهم قرب لهم يشوف، وريلهم خويا محمد. شوفوا الله يبارك la finition anormal. خوتي la finition بزاف شابه. زيد قول لهم باللي من الداخل راهو بال ressort خوتنا وبسباتي، والقاعدة تاعو راهي في ال D 30. هذا كامل باش نوفروا لكم قاعدة بزاف شابه. خوتنا نوفروا لكم قاعدة بزاف شابه. شوفوا الله يبارك القاعدة، قاعدة بزاف مريحه. خويا محمد يقبل لهم plan كبير وريهم في قاعدة تاع مولوك. خوتنا صدقوني قاعدة ما شاء الله كما تشوفوا les accoudoirs. قرب لهم محمد يشوفوا، شوفوا الله يبارك، شوفوا هنا كيفاش بهذوك التقابل. شوفوا الله يبارك la finition tissu في ال antitache، خدمة من النوع الرفيع. خوتنا la carcasse تاعو باينة راهي كامل en bois rouge، وال trois places ال trois places خوتنا يقدر يرفد حتى 4 personnes كيما راكم تشوفوا. انا هذا واش شديت بلاصة ها ويزيد يرفد خيرك يا ربي. درنا لكم هاد les jetés داخل بال ouate، واش معناتها l'ouate خوتنا؟ معناتها ال jeté تاعك تكرفس تعاود تولي normal. الله يبارك خوتنا هاد ال tissu راه في ال brillanté، يعني راح يضوي الصالون تاعكم كيما راكم تشوفوا. شوفوا الله يبارك خدمة ما شاء الله. خويا محمد نوري المتتبعين تاعنا الخدمة كيفاش من الداخل تاع les jetés. toujours اثاث ثقة تجيب لكم صالون ب la matière première ب l'ouate. خوتنا la matière première حاجة من نوع الرفيع، حاجة ما شاء الله. وري لهم ال deux places خويا محمد. شوفوا الله يبارك ال deux places. Deux places خدمه، ما شاء الله. شوف الله يبارك، هذيك الخياطه، ديك la finition، ديك القاعده، شوف الله يبارك في قاعدة ما شاء الله. صدقوني خوتي، نقدر نوصف لكم اللون تاعو، نقدر نوصف لكم غير ال tissu تاعو، نقدر نوصف لكم كلش، بصح ما نقدرش نوصف لكم القاعدة تاعو شحال مريحه. لازم تجوا تسيو خوتنا. انا دائما نقول لكم المحل محلكم، مرحبا بكم خوتنا. رانا زدنا درنا لكم فرع، هذا الفرع ليكم انتوما الزبائن هنا، يقدروا يجوا ويشوفوا هذه التحف الفنية بعينيهم. خويا محمد، زيد وري لهم ال deuxième couleur اللي جبناها لهم. شوفوا الله يبارك، la couleur راهي في الكروفات، خدمة ما شاء الله. شوفوا ال une place، خدمة من النوع الرفيع خوتنا، صدقوني خدمة ما شاء الله. La finition، حنا نبازيو لكم على la finition. واش معناتها الخياطة خاوتي؟ شوفوا الله يبارك، شوفوا لهنا الفصاله، شوفوا كيفاش مخدوم هذاك ال design. يعني صدقوني تصميم راقي، تصميم عصري، تصميم اللي يواكب خوتنا. شوفوا الله يبارك خوتنا، حاجة ما شاء الله اللي بيها في ال fer forgé، حاجة solide. ودائما وابدا اثاث ثقة تمد لكم la garantie في les salons، تمد لكم la garantie في les salons. وريلهم ال deux places، حاجة ما شاء الله خويا خوتي، صدقوني حاجة من نوع الرفيع. خوتنا بارطاجيو لنا le live، بارطاجيو لنا le live، خلوا يشوفوا الناس كامل، يشوفوا اثاث ثقة واش راهي تجيب لكم. بارطاجيوه le maximum، نتوما ما عليكم غير بال partage و les j'aime، وحنا ما علينا غير بجديد. راكم تشوفوا خوتي، وماذا بيا تقولوا لي دوكا في commentaire واش من la couleur اللي عجبتكم. انا شخصيا تعجبني jaune canari، انا راني نقول عليها jaune canari، كل واحد كيفاش يشوفها خويا محمد. صح، كل واحد كيفاش يشوفها، كاين اللي يشوفها موطار. علاش راهو dégradé؟ Par exemple هنا في les accoudoirs راهو بالموطار، راك تشوف كيفاش، وهنا راهو بال jaune canari. يعني راهو بزاف شباب، فيه reflet، même ال reflet تاع الضو تاعو يمد له couleur. Par exemple كيما راكم تشوفوا هنا في les accoudoirs خاوتي، شوفوا هنا في les accoudoirs في ال côté تشوفوا موطار، شوفوا الله يبارك، وفي الوسط تشوفوه بال jaune brillanté خاوتي. La couleur tendance خاوتنا هذه، نتحداكم تقلبوا كامل سوق الاثاث ولذا تلقاو هاد la couleur. خويا محمد، بازي لي في التصوير على le salon خويا، خليهم يشوفوا. شوفوا الله يبارك القوه، شوفوا الله يبارك الاناقه، شوفوا الله يبارك الفخامه. زيد قرب لهم خويا محمد يشوفوا هنا كيفاش راه مخدوم. شوفوا الله يبارك، انا ب des boutons درنا لكم سبته خفيفه، هاي ليكم خوتي سبته خفيفة كيما راكم تشوفوا. شوفوا la finition تاع الخياطه، شوفوا ديك الاتقان، شوفوا ديك التحفة، حاجة من النوع الرفيع الله يبارك تبارك الله خوتنا. Même راح هاد le salon صدقوني خوتنا راح يضوي عليكم الصالون، راح يبهج عليكم الدار خوتنا. شوفوا الله يبارك، والقاعدة كيما كنت نقول لكم من النوع الرفيع خوتنا. واش راهم يقولوا خويا في les commentaires؟ نقراو شوية les commentaires. Salon الله يبارك، بارك الله فيكم خوتنا، نتوما ما عليكم غير الدعم تاعكم و les commentaires، هادو هما الصوالح اللي طلعوا لنا ال moral، هادو هما التفاعل تاعكم هو اللي خلينا نزيدو نمدو اكثر واكثر. شوفوا الله يبارك خوتنا، شوفوا الله يبارك. وهاد la couleur ثانيك شابه راهي في الكلوف اخويا محمد، la couleur هادي ثانيك راهي شابه خويا محمد. شوفوا الله يبارك خوتي، باش نزيد نقول لكم باللي هادو ما جبنا لكم هنا deux échantillons تاع le salon ليفو، جبنا لكم les meilleures couleurs، يعني في jaune canari اللي من داك تبان موطار، وفي la couleur crevette خوتي. بصح نفهمكم تقدروا تطلبوا la couleur اللي تحبوها بسعر ال promotion خوتنا، والتخفيضات تاع اليوم راهم خاصين غير بالبث المباشر، يعني اغتنموا الفرصة. الارقام راهي مثبتة في اول تعليق، اللي حاب يحجز اللي حاب يتصل الارقام راهي مثبتة في اول تعليق. ولا واش قال خويا وليد؟ بارك الله فيك. قول لهم يتصلوا، قول لهم باللي انا لهنا في الخدمة ومرحبا بكم، اثاث الثقة ديما كما معكم ديما salon coquillage شنابر كلش خويا الحانوت. Voilà قلنا خويا وليد خويا امين راهو يوجدوا لكم في الشهرة بزاف شابه، ان شاء الله نكملوا لكم le live، راح تشوفوا التصاور تاعها وتشوفوا la vidéo تاعها spéciale خوتنا. نتوما ما عليكم غير تبقاو تتابعوا فينا وتبارطاجيو هاد le live خوتنا، بقاو تتابعوا فينا، حنا رانا هنا نجيبو لكم دائما الجديد، دائما الجديد. راح تشوفوا pas mal de modèles في les chambres à coucher. الناس اللي كانوا يسقسونا في les chambres à coucher في اللون الابيض نقول لهم ترقبونا ترقبونا خويا. شحال رانا من j'aime، شحال رانا من j'aime، طلعنا les j'aime، طلعنا les j'aime خوتنا، طلعنا les j'aime. وال partage وال commentaire، les commentaires تاعكم، les partages وال j'aime. راكم تعرفوا خوتنا رانا هنا في خدمتكم. le salon ليفا لنهار اليوم راهو بسعر جد جد شباب، راهو بسعر خيالي خوتنا. le salon راهو ب 12 مليون 800، 12 مليون و800، واصل حتى للدار خوتنا. واش معناتها؟ تلف التليفون دوكا يلي راك تشوف فيا، يلي راكم تشوفوا فيا خوتنا، افدوا التليفون تاعكم، formez les numéros راهم مثبتين في اول تعليق خوتنا، واتصلوا بينا قال الو السلام عليكم اثر ثقه، حنا راح ن répondi لكم. oui معكم اثر ثقه، جبني le salon ليفا في الكروفات. حنا واش نديرو؟ ن emballer لكم خوتنا ونجيبو لكم حتى للدار، ونجيب لكم مع un bon de garantie. انا دائما ن baser لكم على ال bon de garantie خويا، دير لهم bon كبير محمد، ن baser لكم على la garantie. واش معناتها؟ نجيب لكم le salon تاعكم ونجيب لكم le bon تاعكم اللي فيه la garantie خاوتنا. مادامكم حيين صدقوني اي حاجة صرا le salon حنا اللي نتحملوا مسؤوليتها. ومن بعد حتى تشوفوا مصطالي سي القادة تاعو باش تخلص في دارك خاوتنا. شكون اللي يدير هكا à part اثاث ثقة خاوتي؟ صدقوني هذه الخدمة تصيبوها غير في محل اثاث ثقه. زيد وري لهم خويا محمد la couleur، عاود وري لهم، عاود وري لهم خويا. شوفوا الله يبارك، 12 مليون 800، وصل حتى للدار خاوتنا وتخلص في دارك خوتي. حنا نجيبوهولك حتى ما تجي لينا ما والو. يعني الناس اللي بعد علينا، ناس الشرق، ناس الغرب، ناس الجنوب، ناس الصحراء خاوتنا، ماشي نتوما اللي تجوا لينا، انا عارفين باللي بالك تجيكم بعيدة، ولكن حنا شاحنة تاع اثاث ثقه تجيكم وين ما تكونوا، نجيب لكم هذه التحفة خاوتنا وين ما تكونوا، غير 12 مليون 800 والنقل مجاني ل 58 ولاية خوتنا. واش راكم تسناو باش تتصلوا؟ ارقام راهي مثبتة في اول تعليق، اتصلوا وحنا اللي نجيبوا لكم هاد le salon حتى لداركم خوتنا وتخلصوا في داركم خوتي. هذا le salon ليفا، نروح نزيدو نوريو لهم le salon coquillage اللي تخدم في ال sept places خوتنا، باش نتفاهموا باللي salon coquillage نخدموا في ال sept places خوتي. هذه من جهة. الحاجة اللي لازم تفهموها انه هاد le salon اثاث ثقه هي اللي تخدموا، يعني ورشات اثاث ثقه هي اللي تخدم لكم هاد le salon. الخدمة تاعو باينة خوتي، الخدمة تاعو باينة، كيما نقولوا باللي الداخل la carcasse تاعو راهي كامل en bois rouge، قاعدة تاعو في ال détente، tissu تاعو في ال entêtage، les pieds و les socles راهم كامل en bois hêtre. وري لهم خويا محمد، وري لهم، شوفوا الله يبارك les pieds هادوما و les socles راهم كامل en bois hêtre خوتنا، راهم كامل en bois hêtre. والقاعدة تاع خويا محمد في قاعدة ما شاء الله، والله finition avant arrière. وري لهم خويا محمد، وري لهم يشوفوا، شوفوا الله يبارك، دائما بالجودة، دائما بالنوعيه، دائما ب la garantie، دائما بالحاجة première. ها ليكم خوتنا les jetés كيف كيف ب la ouate، هادو les jetés يعني cadeau من عند اثاث ثقه خوتنا. كاين اللي يمد لكم un salon ما فيش les jetés خوتي، ولكن اثاث ثقه تمد لكم le salon وتزيد تمد لكم la garantie وتزيد تجيب لكم حتى للدار وتمد لكم فيه تخفيض خوتنا و les jetés هديه من عند مؤسسة اثاث الثقه خوتنا. يعني اثاث الثقه اي حاجة متعلقه بالاثاث راح تصيبوها عندنا. مرحبا بكم خوتنا، الناس اللي قادرين يجونا للمحل مرحبا بكم، مرحبا بكم خويا. وريهم القاعدة، وريهم القاعدة الله يبارك، شوفوا الله يبارك خويا، وريهم القاعدة، وريهم القاعدة خويا محمد، شوفوا الله يبارك، في خدمة ما شاء الله، في خدمة ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، دير لهم لمحه خويا محمد، دير لهم لمحه خويا محمد، شوفوا الله يبارك، شوفوا الله يبارك القاعدة تاعو، القاعدة تاعو ما شاء الله. واش رايكم خاوتي؟ دوك نوريكم les couleurs وكل واحد يكتب لنا في ال commentaire واش من la couleur اللي تعجبو. خاوتنا نسيت باش نوريكم، يعني كنا نهضروا على la couleur وجاتني الفرصة قاتلتني لاكا، غنفهموهم خويا، خويا محمد نفهموهم. Par exemple le salon ليفا هذا راه بهاد la couleur، راه فيه هاد la couleur، هاي ليكم، يعني تقدروا تطلبوا la couleur اللي تحبوها. Voilà، تقدروا تطلبوا la couleur اللي تحبوها. كاينين، كاين هاد la couleur بزاف شابه خاوتنا، كاين هذا في الكروفات كيما كنتو تشوفوا من هيكا، كاين هادية، كاين les couleurs شابين خاوتنا، les couleurs ما شاء الله، les couleurs بزاف شابين. نهضروا شوية على le tissu، هاني فتحت لكم هنا باش نفهموكم في le tissu. ال tissu تاعنا راه anti-tache، واش معناتها؟ شوفوا لهنا كيفاش راه مخدوم، معناتها هاد le tissu ما يشربش البقع، يعني تكون مريح في le salon مع جارتك، مع حباباتك ولا خاوتنا، والدفك قدر الله والدفك تلقاه هو الدفك ال jus. هذا ال tissu ما يشربش البقع خاوتنا، يعني تحكم lingettes قدر الله، تحكم lingettes غير بال lingettes وتمسح، و le salon يعاود يولي كيما كان. يعني اخر تكنولوجيا في القماش كيما راكم تشوفوا. شوفوا الله يبارك، حاجة من نوع رفيع. و les couleurs قلت لكم اللي راهم disponibles، تطلبوا la couleur اللي تحبوها خاوتي. اغتنموا الفرصه، le salon ليفا راهو غير ب 12 مليون 100. دوك نزيد لكم المفاجاة تاع le salon coquillage. الناس اللي كانوا يقولوا لنا خاصنا صالون طري وشباب، او باش ما طري، معناتها السومه تاعو رخيصة، السومه تاعو اللي ما تضرناش في جيبنا خاوتنا، السومه تاعو اللي نقدروا لا خاوتنا. جبنا لكم le salon coquillage. الناس اللي كانوا يقولوا لنا خويا محمد حنا عندنا ضيق في الصالون تاعنا، خصنا صالون تاع ضيق ويكون شباب ومخدوم ب la matière première ويكون solide، وماذا بكم يكون ب la garantie. اثاث ثقة جابت لكم le salon coquillage، خدمة تاعو originale. كيما كيقولوا original، شنو القاعدة تاعو؟ راهي في ال détente، la carcasse راهي en bois rouge، les pierres في الال، les jetés تاعو خدمة بال laouad. شوفوا les jetés، حتى les jetés فيهم اتقان. واش معناتها؟ جهة راهي بالريش وجهه بال anti-tache، جهة بالريش وجهه بال anti-tache، خدمة الداخل كامل ب la ouate ماشي بال éponge مرحي خاوتنا. هادو هما les salons. نقول لكم ونعاود لكم بلي les salons اللي في محلات اثاث ثقة toujours ب la matière première، toujours l'original. وخاوتي نزيد نفهمكم باللي par exemple في ال électroménager راح نسيبو حاجة originale، حاجة force. Par exemple في السوق تاع التليفونات وكامل راح نسيبو تليفون original وتليفون copie، يعني falso، ال contrefaçon تاعو، فهمتوا؟ كيف كيف خاوتنا في les salons راح نسيبو صالون original كيما هكا وراح نسيبو صالون copie. دائما نقول لكم ردوا بالكم، دائما نقول لكم ردوا بالكم خاوتنا، ادو حاجة بالطبع، ادو صالون تاع une fois pour toutes خاوتنا، ماشي تبقى كل عام ولا كل 5 شهور ولا كل 3 شهور تخمم باش تشري صالون ولا لا. لا خاوتنا، دي صالون بالطبع une fois pour toutes. هاد le salon اللي راني نهضر لكم عليه راح يشد لكم خاوتنا durée de vie تاعو طويلة بزاف، فهمتوا خاوتنا؟ دائما خمو هكا، خموش باش تشرو صالون اللي علاش خاوتي راهم يدوروا في السوق صالون من الداخل تسيبو مخدوم بال bois blanc، bois blanc خاوتنا يعني نوعية راكم تعرفوا بلا ما نقول، تسيبو مخدوم القاعدة تاعو بال D20 ولا D25، تسيبو باللي les pieds تاعو بال bois rouge خاوتنا. ولكن لا لا، هذوك les salons انا ما ننصحكمش بيهم، انا ما ننصحكمش بيهم خاوتنا. tout salon حاجة مخدومة professionnel، الخدمة تاعو propre، ال tissu تاعو في anti-tache، la finition تاع الخياطة ما شاء الله. دائما بازي لكم على هذه الحاجة خاوتنا. شوفوا الله يبارك، صالون تاع ضيق، القاعدة تاعو ما شاء الله، خدمة تاعو professionnel، خدمة تاعو ب la matière première، والسعر تاعو راه بزاف شباب خاوتنا. هو في الاول كان السعر تاعو بزاف شباب، اثاث ثقة زادت خمت فيكم ودارت لكم promotion. حاب يقول اليوم le salon coquillage راهو بير ب la table basse ب la table gigante بسعر خيالي خاوتنا. شوية les j'aime ونقول لكم السعر تاعو. خويا محمد نزيدو نوري لهم هاد la couleur، نوري لهم هاد la couleur. شوفوا الله يبارك، واش رايك في هاد la couleur خويا محمد؟ Les couleurs تاع اليوم كامل imbattables خويا عبد الرزاق. بارك الله فيك. Les couleurs اللي تاع اليوم اللي راهم في promotion، ما انا شخصيا jamais شفتهم في promotion هذوما. صدقني خويا محمد، احنا في التخفيضات نجيبوا لهم les salons في les couleurs شابين، يعني تهلاو المتتبعين تاعنا والزبائن، يعني les clients يدي صالون بالسعر تاع ال promotion. واش فيه اليوم le salon coquillage خويا محمد؟ فيه table basse، وري لهم كيش موديل في table basse. شوفوا الله يبارك، واش فيه ثاني؟ فيه les tables gigantes، اني le modèle تاع table gigante. شوفوا الله يبارك خاوتي. والسعر راه بزاف شباب، صدقوني السعر هذا تصيبوه غير في محل اثاث ثقه. وزيد خويا محمد نسيت ما قلت لهم، اروح نوري لهم la couleur première. شوف الله يبارك خاوتي، ماذا بيا تكتبوا لنا في les commentaires واش من la couleur اللي عجبتكم. خويا محمد وري لهم la finition من اللور، وري لهم بارك الله فيك خويا محمد، راهم معنا اليوم بقوة خاوتنا، عمال اثاث ثقة كامل رانا هنا بقوه، راهم في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. محل اثاث ثقة خوتنا نخدموا 7 على 7، معناتها 7 sur 7، 7 ايام على 7 ايام و24 ساعة على 24 ساعه. خوتنا تلقاونا واقفين وعند الطلبات تاعكم، عند الرغبات تاعكم، يعني اي حاجة حابين تتصلوا، اي حاجة حابين تحجزوا، اي حاجة حابين تستفسروا عليها خوتنا، تقدروا دوكا ترفدوا التليفون تستفسروا. قال يا ودي فهمني في le salon تاع يا ودي. والنقل، الناس راهم يسقسونا على النقل خوتي، النقل حنا النقل que ce soit في les salons ولا في les chambres à coucher، النقل والتركيب مجاني خوتنا. نبعث لكم équipe professionnelle تجيكم تمونتي لكم la chambre تاعكم وتخلصوا في داركم حتى تفيريفيو المنتوج تاعكم. خوتنا من حقكم تفيريفيو المنتوج تاعكم. وانا كي راني نشرح لكم في هاد le salon على الناس اللي يسكنوا بعاد، يعني ناس الصحراء خوتي، ما تشوفوش الحال في البحر، لازم نشرح لكم الصالون bien. وحنا l'avantage اللي داير في الافارقة انك هاد le salon تطلبوا تحجز هاد le salon، حنا نجيبوا لك حتى للدار ونخلصوكم وتخلصونا في دار، يعني حتى تفيريفي le salon تاعك وتخلص في الدار خوتنا. هذا l'avantage c'est bon غير في محل اثاث ثقة خوتنا. اغتنموا الفرصه، الارقام راهي مثبتة في اول تعليق، اللي حاب يحجز اللي حاب يتصل الارقام راهي مثبتة في اول تعليق. خويا محمد نقولوا لهم على السعر تاع le salon coquillage خوتي، السعر تاع le salon coquillage اللي راكم تشوفوا فيه، راهم كاينين les couleurs خاوتنا، راهم كاينين les couleurs. السعر تاعو شحال راهو؟ شحال خاوتنا؟ راهو 12 مليون 800، 12 مليون و 800، plus la table basse و la table gigante خوتنا، plus la table basse و la table gigante، يعني تعمر دارك، تعمر دارك وقول جارك، عمر دارك وقول جارك خاوتنا. 12 مليون 800 ب la table basse و la table gigante خاوتي. عاود نقول لكم باللي الفرصة تجيكم مره، اثاث ثقة راهي تمد لكم وراهي تعطي لكم في الفرص، انتوما اغتنموها. الناس اللي كانوا يقولوا لنا احنا خصنا صالون وال prix تاعو يكون شباب، يا ودي شوفوا جبنا لكم صالون معاه table basse و table gigante، هو السعر imbattable، السعر اللي ما راحينش تسيبوه في محلات اخرى، تسيبوه غير في مؤسسة اثاث الثقة كما راكم تشوفوا. هاي ليكم اثاث ثقه، اسم على مسمى، ونجيبوا لكم السلعة للدار وتخلصوا في داركم. خاوتنا اللي يقدروا يجونا للمحل نقول لهم مرحبا بكم خاوتنا في المحل، محلكم، احنا رانا في الاستقبال ورانا درنا لكم هذا الفرع ليكم انتم، يعني تقدروا تجوا تشوفوا هذا le salon ليفا خاوتنا، ولكن السعر تاعو ما يبقاش في السعر التخفيض اللي رانا دايرينو لهم ب 12 مليون 800 le salon ليفا. le salon coquillage ايضا 12 مليون و800 مع النقل جميع الولايات. وش فيه خويا محمد؟ فيه la table basse تاعو وفيه la table gigante خاوتنا. ما تضيعوش الفرصه، ما تضيعوش الفرصة خاوتي. يلا بارطاجيو لنا هاد le live والحاضر يعلم الغايب، بارطاجيو لنا هاد le live والحاضر يعلم الغايب خوتنا. شوفوا هاد la couleur خويا محمد، هاد la couleur كل واحد كيفاش يشوفها، كاين اللي يشوفها gris clair، كاين اللي يشوفها blanc. خوتنا ماذا بيا تكتبوا لنا في les commentaires ها واش من la couleur هذه، كتبوا لنا خوتنا، فيدونا فيدونا واش من la couleur. كاين اللي يشوفها gris clair خويا محمد، راهي مشتي بهاد le gris foncé خاوتنا، les couleurs tendance. زيدوا لي لهم le pied كيفاش راهم emballés خاوتنا. علاش ندير لكم l'emballage في les pieds هكا؟ باش نحرصوا باللي الامانة تاعكم توصلكم bien خاوتنا. شوفوا الله يبارك الخدمة، خدمة من النوع الرفيع، الاتقان والجودة خاوتنا، الاتقان والجودة في les salons كيما راكم تشوفوا، très très bien fini خاوتنا. الخدمة تاعو ما شاء الله حاجة من النوع الرفيع. même كنت نقول لكم نعاود لكم، الناس اللي بعثوا لنا في la page يقول لنا خاصنا صالون شباب والسومه تاعو تكون شابه ويكون تاع بير، لانه خوتنا اللي ساكنين في la DL في les appartements لازم لهم salon coquillage. انا ننصحهم ب le salon coquillage في 7 places. القعدة تاعو متميزة. شوفوا الله يبارك، شوفوا ديك القعدة، الله يبارك خوتنا، في قعدة ما شاء الله. واش راكم نستناو؟ الارقام راهي مثبتة في اول تعليق، اتصلوا بينا وراح ينفذوا عليكم خوتنا ونتهلاو فيكم. صدقوني le salon هذا صالون شباب في les couleurs، الخدمة تاعو شرحتها لكم، نزيد نقول لكم باللي les pieds راكم تشوفوا فيهم راهم en bois hêtre، les socles تاعو en bois hêtre، من داخل مخدوم بال bois rouge خوتنا، ال tissu تاعو في ال anti-tache، والقعده تاعو بزاف مريحه في الدقة. والسعر شحال؟ 12 مليون و وحده، ماشي وحده، مع table de base و table gigogne وحده، ماشي وحده، واصل حتى للدار خوتنا. يعني نجيبوا لكم سلعتكم حتى للدار وتخلصوا في داركم مور ما تسيروا القعدة تاعو خوتنا. والصالون راكم تشوفوا فيه نمد لكم فيه la garantie، يعني تريح فيه. قابلني محمد، ريح خويا محمد ريح، واش رايك في القعدة تاعو؟ يعني كون صريح محمد ماش حاب يغص، القعدة تاعو بزاف شابه كيما راكم تشوفوا خاوتنا، ما تضيعوش الفرصة. 12 مليون و 110 صالون في 7 places مع la table basse تاعو ومع la table gigogne، ما تضيعوش الفرصة خاوتنا. اللي حاب يحجز، اللي حاب يتصل، الارقام راهي مثبتة في اول تعليق، الارقام راهي مثبتة في اول تعليق. ها ليكم خاوتنا، شوفوا دوك les couleurs الله يبارك، شوفوا هذا gris foncé، كل واحد كيف يشوفه. صدقوني خويا وليد، هذا واش من la couleur؟ هذا gris، gris gris foncé. لا gris foncé، كل واحد كاين اللي يشوفوا مكاسي بال bleu خاوتنا بزاف شباب. شوفوا الله يبارك، حاجة ما شاء الله. هذه ثاني couleur شابه خاوتنا، شوفوا الله يبارك. درنا لكم هذا راه فيه deux jetés، شوفوا deux modèles تاع les jetés، شوفوا الله يبارك. Anti-tache وجهه في الريش خاوتنا، سريع، حاجة ما شاء الله، حاجة متقونه خاوتني، حاجة ما نوع الرفيع. نعاودو نذكرهم ب la promotion اللي دارتهم اثاث ثقة اليوم. Le salon ليفا راهو 12 مليون 800، و le salon coquillage خاوتنا راهو 12 مليون 800، واش مع une table basse ومع une table gigogne خاوتنا. هادو هما la table gigogne deux table basse، هذه من عند اثاث ثقة. في هذا البث المباشر راح نمدوهم لكم من عندنا، لانه le salon وحده او 12 مليون 800، ولكن اللي حاب le salon coquillage وحده خاوتي، اللي يقول لك انا عندي table basse و table gigogne salon coquillage، اللي راهو حابة وحده شحال 9 مليون و 800، 9 ملايين و800، 9 ملايين و800، نعم 9 ملايين و800 هذا le salon وحده. اللي حاب يزيد معاه table basse و table gigogne يولي 12 مليون و 800. يعني السعر هي كانت السعر تاع le salon coquillage وحده 12 مليون و 800، سناكم مع table basse table gigogne، واللي حاب يديه وحده درنا لهم فيه تخفيض ما شاء الله اللي راهو 9 ملايين و800، 9 ملايين و800 نجيبو لكم حتى للدار. Le salon ليفا 12 مليون 800 واصل حتى للدار، و les couleurs فيه disponibles. نقول لكم ونعاود لكم les couleurs فيه disponibles. خوتنا بارطاجيو لنا les lives، اتفاعلوا معنا ب les j'aime و les commentaires، اتفاعلوا معنا ب les j'aime و les commentaires. هذه هي خوتنا اثاث الثقة. ان شاء الله la promotion تاع هذا تاع نهار اليوم تكون نالت اعجابكم خوتنا. ان شاء الله la promotion تاع اليوم تكون نالت اعجابكم خوتنا. ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. قلت لكم اللي حاب يحجز الارقام راهي مثبتة في اول تعليق، ما تضيعوش الفرصة خوتي، ما تضيعوش الفرصة. هاوليكم le salon coquillage، هاوليكم le salon ليفا. حكم تليفونك قال يا ودي خاصني le salon coquillage، قال يا ودي خاصني le salon ليفا، حنا نجيبو لكم حتى للدار. ودائما وابدا نقول لكم باللي اثاث ثقة راهي تمد لكم la garantie في les salons، نمدو لكم la garantie في les salons خاوتنا. اتصلوا بينا، الارقام راهي مثبتة، رانا نستناو في الاتصالات تاعكم. اللي حاب يتصل باش يستفسر ماشي مشكل، الارقام راهي مثبتة في اول تعليق. انا اش قال نقول لكم خاوتنا، بارطاجيو لنا هاد le live le maximum، تفاعلوا معنا، رانا نستناو في المكالمات تاعكم. هذه هي، انتظرونا العشية في البث المباشر تاع العشية، راهم كاينين مفاجآت. البث المباشر تاع العشية راهم كاينين فيه مفاجآت خاوتنا، رانا نستناو فيكم. وما تنساوش حتى الثقة جاتكم la promotion بهذا الفترة تاع البث المباشر. ارقام راهي مثبتة في اول تعليق، اتصلوا بينا خاوتنا. نتلاقاو العشية في بث مباشر ناري. انا واش غادي نقول لكم؟ اخر كلام، سلام.